السلام عليكم. في الفيديو هذا باش نحكيو على أفضل 5 منتخبات بعد نهاية الجولة الأولى في كأس أفريقيا. كل منتخب لعب مباراة، وأنا بمجهودي الشخصي وبدون عاطفة وبكل روح رياضية اخترت 5 منتخبات ورتبتهم من 5 حتى 1. إن شاء الله تعجبكم اختياراتي، وبربي اكتبوا لي رأيكم في الكومنتات، راهو يهمني برشا. نبداو بالمرتبة الخامسة، أنا حطيت فيها جنوب أفريقيا اللي لعبت مباراة كبيرة مع أنغولا وربحتها 2-1. المرتبة رقم 4 أنا حطيت فيها منتخب المغربي. المنتخب المغربي بالنسبة لي أنا الشوط الثاني عمل مجهود كبير برشا وورى روح وجرينتا ولعب مزيان وربح جزر القمر ب2 أهداف مقابل 0. جزر القمر بالنسبة لي أنا ماهوش منتخب ضعيف. المرتبة رقم 3 حطيت فيها المنتخب التونسي. المنتخب التونسي بصراحة فاجئنا بردود كبير برشا والناس كلها حكت عليه وربح أوغندا ب3 أهداف مقابل 1. في المرتبة الثانية حطيت المنتخب السنغالي اللي لعب مع بوتسوانا وربحها ب3 أهداف مقابل 0 بكل سهولة. بالنسبة للمرتبة رقم 1 حطيت فيها المنتخب الكاميروني. بالنسبة لي أنا مفاجأة كبيرة وورى وجه كبير الليلة مع منتخب أوغندا، المنتخب اللي بصراحة منتخب الجابون اللي لعب الكاميروني اللي لعبت مع منتخب الجابون، سامحوني، منتخب الجابون اللي ورى وجه كبير بصراحة الليلة، والجابون منافس ماهوش سهل بالكل، ربحتها هدف مقابل 0 لكن بعد عناء وشقاء كبير برشا. ان شاء الله اختياراتي تعجبكم واكتبوا لي رايكم، راهو يهمني برشا. ان شاء الله نتقابلوا في فيديو قادم. السلام عليكم.